لا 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 خويا ماشي صاحبي، واش رايك؟ قول لي وقتاش الحرب؟ ما تقلقش خويا كيم، الشغل مليح يطول. انا جبت معايا الفاليزه تاع النووية. فيها خير فيها خير، ما تقلقش. خير خير، واش حاب يقول خير؟ ما فهمتش. غادتني. وشنو؟ غزة. شات والحل؟ الحل ندمروا الكره الارضية بصايه. او حاب يكمل علينا كاع هذا. مركب في الكلناش. سندمر الكره الارضية ونخلو غير الجزائر. راح يباصينا هذا. ما فهمتش كيف الصاروخ. راح نضربوه من الطرف هاك كاع الكره الارضية وتسلك غير الجزائر محي كل شيء. وروسيا. احكي له على المشروع تاعنا باش ندمروا نرموا الصاروخ للشمس. مشروع لا هاي ماشي الشمس، هو vitamine D. قعدوا في الظلمة. انا ما حبيتش نقول لك بصح هذاك خير راني واضح عليك وعلى الهضرة ماشي كاع مليحة. قال لك تشفي الماء ودير بنابل هكا. بعث لي برك localisation. ماشي مشكل. وهذه واش؟ شو هذه cadeau. قريب نبعثوها الجزائر جاتور. حلو حلو. قلشتني يا بوتين خي. تا خويا واش بيك؟ بصح طلع معايا ماشي غير واحد. راني جاي راني جاي. اطلق لنا وحده بالوالي. خلي هذه. oui بغيتو الحرب on est là. on est là. بغيتو الدبزة on est là. on est là. on est là. بغيتو الدايداي on est là. ابن عبابه. صافي. قلعت عليا الغمة بوتين خي. تا خويا. صح صح. والحرب كيفاه؟